السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بالكم بلي وكالة الانباء الجزائرية، بالكم بلي دايرين لنا مشاكل، بالك بلي نتوما درتو بيان تاع وكالة الانباء الجزائرية اللي تمثل الدولة الجزائرية، كلاشيتو فيه، قصفتو ما غدتوها هذيك فرانس 24، وكتبتو زدتو كتبتو لهم باللي تاع مؤسسة عموميه وتمثل الدولة الفرنسية، خصتو في العين. والخبر على ابو ظبي امارات، راكم خربتو في الارباب تاع الجوارين، الارباب تاع الجوارين راكم خربتو فيهم. عباكم باللي اليوم المخزن طلق علينا كاع الحشرات تاعه، وقيناهم زعفانين ومنافين. شو منافين. هادو كيضحكوا على فرانس 24 ويسمونها باعلام الحثاله. اذا كانت فرانس 24 حثاله، البلاد اش كتسميوها؟ الشروق اش كتسميوها؟ وكان الجوسسه والعوسسه ديال الامارات ها هي طفت الى السطح مرة اخرى، بعد ان استغل الجناح اللي باغي يصفيها ضد الامارات، استغل شي حاجة كتبت تما بينت البارح قناة في جريدة الخبر. الرجله صعيبة زعطوط ولدي، ها الرجله صعيبة. هاد الصوالح على بالك بلي حنا بانت لنا عادي، حنا رقدنا عادي البارح normal les Algériens. انت على بالك انت tellement انت ماشي شخص، انت يعني العقلية انت tellement رخيص، تحسد الرجال، تحسد الناس اللي عندهم المواقف النبيلة. انت tellement ما عندك السيادة، ما تقدرش دير هكا، ما تقدرش. انت راك تتمنى مملكتك دير كيما ترى الحلم تاعك. رئيس الدولة تاعك ينوض ويقول سبته ومليليا مغربية، انت تتمنى توصل باش الصحافة تاعك مثلا الرسمية تجاوب الناس اللي هولندا، الصحافة الهولندية، اسبانية، بلا ما ندخلوا في التفاصيل. انما الامم العمارات، انهم ذهبت عمارتهم ذهبوا، راك فاهم العمارة. دوك انت لا اخي، داك انت رخيص، وما تقدرش تجاوب على روحك، ما تقدرش تدافع على روحك، وما تقدرش تهضر على روحك. علاش تحسدنا حنا في المواقف تاعنا زعما؟ انت علاش راك حاسدنا في المواقف تاعنا؟ علاش راك تكذب على داك الشعب تخرط عليه؟ هذاك الشعب اللي تخرط عليه على بالك تفسر له؟ قول له كيفاش الجزائر توصل تتجرأ. normalement كون جيت مثقف قول ما الذي يدفع الجزائر ويخليها تتجرأ على دول كبيرة وتهضر معاهم كيما هاك، ولا نوض الصباح وقول ماناش كيف كيف والسلام عليكم.